بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن. شوف هاي الشحمة، هذه أنثى حسون راهي مروزية، هذه تعرقل لكم الإنتاج. ها ها نسف لها في صدرها، هنا في صدرها تشوفوا الصفورية. ها الصفورية. ها راكم تشوفوا الصفورية، الصفورية في كرشها. هذه déjà خادمة. ها هذه تعرق لكم الإنتاج خوتي، هذه تعرق لكم الإنتاج خوتي. أنت توجد عادي وتجهز وشي، وها راهي مروزية، هاي ها مروزية، ندير لها عود هنا وعود هنا. ها توجد، ها راهي واجدة، ها توجد كلشي شواله، ما تحطكش البيض، دير لك طول لك parce que هذه كانت عندها واحد الصديق طولت له ما حطلهاش البيض، جيت جابها لي لقيتها مشحمه. صاي خوتي، كان معكم عبد الرحمن. ديروها لاتاي بيتلقاها كيما كديرها لاتاي ولا قيسها في الغرفة الا ماشي هايبه، خاطر parce que هذه شوية ما ننصحش بها، parce que تقيسها في الدار شوية دير لها stress. شوف انت فهمتها كي دايرة، ديرها في cage كيما هاك تاني مليحة هكا، ولا شوف ديرها لاتاي في الماء وطيها الخضوريه بزاف، خضوريه، طيها خيار، قلع لها ال nageoire. صاي كان معكم خوكم عبد الرحمن وبارك الله فيك. ولا طيها الافيكول، الافيكول تاني مليح ينقص الشحمه، افيكول حاجة فيها الكولين، صاي حاجة فيها الكولين تاني مليح. خوكم عبد الرحمن وبارك الله فيكم والله يحفظكم خوتي، والسلام عليكم. تشوفوا كاش حاجة خوتي بارك الله فيكم. صاي خوتي، السلام عليكم.